مساء النور، ان شاء الله تكونوا بخير. Normalement كي شفتوا هاد الحشوه باينة وصفه غادي تهنيكم ان شاء الله، مخلط ملط ولوقوف تاع الصح. شوفي اختي، جبت لك اليوم وصفة كارانتيكا ساهلة بال hachoir، يعني اللي ما عندهاش ال bras mixeur باش تطلع دير ال hachoir. يشوفي يا خيتي، يجي واحد الكاران بنه بنه بنه. تبعي برك الوصفة. هاد la vidéo حطيته لوحده، واحد الاخت طلبته مني، قالت لي ديري لي تاع ال hachoir بالكاس هذاك تاع ام وليد. غادي نعطيكم المقادير الصحيحة باش ما يجيك ناشف، ما يجيك الماء. هو على بالكم هو كي ما يطيبش مليح وتكثري له الماء يقعد يلعب من الفوق. المهم نبداو على بركة الله. السلام عليكم، صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. جبت هنا ال hachoir تاعي، درت فيه زوج كيسان نتاع حمص. انا الحمص غير اللي كان عندي طحنته ودرت وخدمت به، ما عنديش ماركة معينة نخدم بها. ايا وهذاك الحمص هذا غير شوية يجي صغير، parce que كي نفخته شمخته جاني شوية صغير، ماشي من هذاك الحبة كبيرة. المهم هنايا درت زوج كيسان هذا تاع ام وليد. هي الاخت طلبت مني هذا الكاس بالذات في ال plat نتاع 30 على 25. اي درت زوج كيسان تاع حمص معمرين، يعني ما يقادر 250 غرام نتاع حمص. ودرت هنا نص كاس تاع زيت. الكرانتيكا تبغي الزيت. هيا شاوه، ما فيش البيض، ما فيش الفرماج، ما فيش الكمون، ما فيش كاع حاجة اللي تكلف عليك، غير الحمص والماء والزيت. ها ما تقوليش تاني الزيت ما عندكش. ايا درت هنا نص كاس تاع زيت، وهنا درت الماء. هنا البنات غادي نديرو 7 كيسان تاع ماء، 7 كيسان تاع ماء. ça veut dire كل كاس تاع حمص يرفد 3 كيسان ونص تاع ماء. شوفوا الحمص اللي خدمت به، قلت لكم غير حمص كان عندي تاع المرقه، هي طحنته ودرتها في دبوسه، ها هي باش ما تقوليش la marque هي. هيا وهنا طحنته. شوفوا البنات، هنايا عمرت كاع complet، من بعد قسمت على زوج باش يقدني، parce que بدا خفت عليه يدبق لي كاع. هي طحنت شوية وخلطتها، عاود وليت طحنت خاطر الزوجه. هي ça y est، parce que ما كانش البيض اللي نخلطوه غاية باش يدخل لنا مليح. هنا نص الكمية طحنتها وفرغتها على الخليط الاول، خلط، عاود زدت خلط خاطر الزوجه. هنا درت الزيت في ال plat تاعي باش يجيني مقرمش وشباب. شوفوا هنا كي خلطته، هنايا خلطته بال hachoir deux fois وعاود خلطتهم هنا، درتهم مع بعض في ال bassine وكانت غير بالسقايه. شوفوا كي طلعت لي ديك الرغوه. ايا هنايا ما نخليه لا يريح لا والو، هذا تاع دقيقة ماشي 10 دقائق. شاوه هنا قبل ما نبدا نخدم، قبل ما نبدا شعلت ال four باه نكونوا زعما واضحين، parce que الكرانتيكا كتبغي ال four حامي. هيا المهم الشيرات، هنايا عمرت ال plat تاعي. شوفوا هنا عمرته غاية ودرته يطيب. غادي نوريكم l'astuce تاع الطياب. هنا شعلت من تحت، خليته حما مليح مليح، هاي وجبت ال plat تاعي، جبت ال plat تاعي حطيت فيه هذا ال plat الصغير. ها شوفوا راني طفيت من تحت وشعلت من الفوق. هذه هي l'astuce، ما كان لا سر لا مر. هذه هي كي تبغي طيبي كارانتيكا شعل عليها من الفوق وطلعيها كاع فوق plafond عند وين ال cuisinière ولا ال four ولا، وشعل عليها fort وخليها طيب. شوفوا ما تديلكش وقت. هنايا غادي قعدت نحرك فيه، ça y est هنايا كي يدير لي هاد القشرة عارفين بليه طايب. هنا ما نوصلوش حتى يطيب يطيب يطيب. هنايا غير خليته قسمه طاب كيما هكا، ايا وطفيت عليه. كي طفيت عليه يقعد بشوية ينشف. شوفوا في الاول كان كي عمرته في الاول كان niveau مع ال plat، مع الحاشية تاع ال plat. كي طاب شوفوا كيفاش نقص، نقص un doigt، يعني 1 centime. ça veut dire هنا راه طاب. هيا غير باش يكون على بالك، en cas ما تعرفش، كاين اللي مساكين والله ما يعرفوا يخدموا كيران ويبغوا يخدموا في الدار. انايا عمرت ال plat شتو من الفوق، ومن بعد كي شفته ça y est بدا ينشف، كيما نقولوا المسافة بدات تهود، اي ça y est طفيت عليه وخليته واحد 10 دقائق. شوفوا هنايا طفيت عليه تمتم، شوفوا كي طاب غاية. زدت 10 دقائق، كي زدت من مورا 10 دقائق زدت لقيته ça y est كما قال لك المصري استوى، طاب نيشان من فوق ومن تحت. باش نقول لكم attention، كارانتيكا تخلوها طيب من تحت ومن فوق، غير تجيك شكله بلا ما تضلي تضيعي في وقتك. نيشان خدميها خدمة شابه. وديريها فوتي عليها بال hachoir ولا بال bras mixeur كي تكوني معجونه، ودخليها في ال four، شعلي عليها من فوق وخليها طيب. وكي تجي في نص الطياب جبدي ال plat، ديري فيه شوية زيت زيتونه زيت، ومن بعد ردي ال plat وروحي ترحمي عليا. والله هذه الوصفة ناجحة، ما كانش انجح من هذه الوصفة واسهل من وضع هذه الوصفة، ما كان لا بيض لا والو. ان هذه الشربات خدمتها وحدي في الدار باش شربوا، انا ما كليتهاش البنات، كليت غير شوية parce que قالوا لي باللي جابني شاوه هنايا يليق التصوير مع الهريسه وزيت الزيتون والكمون كي جاي يقعر بالبنه. والله العظيم اللي قعدوا يدعوا لي باللي قال لي خويا، قال لي والله غير حلي حانوت وبيعي. صحيح البنات، مع القرضه هذه تاع الخبز ما نحكي لكمش، نعاودها ونقولها ونعاودها. المقادير تبعوا كيما قلت لكم، ما تنقصوش مغرف. والسلام عليكم.